السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنعطيكم وصفة الكحة ولا السعال الحاد ولا السعال الديكي. الوصفة كتكون على جوج ديال الحوايج: الشريحة ولا التين باللغة العربية. التين كنقسمو بحال هكا، كنقسمو على هاد الشكل هذا، كتكون هي بحال هكا، كنقسمو على هاد الشكل هذا. زيت الزيتون، زيت العود، كديرو على مقله هنا على نار هاينه. شوف كيفاش كندير انايا باش تعرفوا. بسم الله، نحطها بحال هاك، غنديرها 4. المهم افضل ديروا ديما الفرد. غنزيد وحده، نحيد وحده، صافي 3. نوريكم كيفاش درجة الطياب ديالها. هذا التين، تين تين مجفف. هاد الزيت من بعد كتحتفظ به. الا استطعت تاكل واحد نص عاشق صغيره شربها بعد تنعس. هذا غادي تقلي بحال هكا، غادي تاكلو قبل ما تنعس. تاكل هاد 3 بسم الله الشافي الباري المعافي، تاكلهم، تاخذ نص عاشق ديال هاد الزيت. والزيت تاخذ شويه غدهن به الصدر ديالك. الصدر دهنو مزيان، دهن الصدر ديالك والظهر ديالك على جهه الرئه. الكحه تحيد في البلاصه بالتجربه. انتو كتشوفوا دابا خاصها تعرف كيفاش طيب باش التين يطلق الخاصيه ديالو في الزيت. كاين التين كيشدوه كيديروا مع الثومه والتمر، كل واحد كيفاش كيدير. هذه الوصفه هذه انا اللي مجربها. شتي طيب، تخليش يطيب بزاف، طلق الخاصيه ديالو. والزيت هذا كندهنو به قبل النوم. هانت كتشوف كيفاش. انا دابا صافي راه طاب، كنحيي. السلام عليكم.